السلام عليكم شباب، شلونكم؟ وياكم العراقي من قناة عن محترف الاندرويد العراقي. اليوم كيفية اختراق حساب الفيس، يعني شلون تخترق حساب الفيس. برنامج اول تجي تدخل على جوجل، تكتب بالبحث، تكتب هنا، العفو العفو شباب، نكتب هنا temp mail. راح اعطيكم الرابط اسفل الفيديو. mail ندخل عليه. نعم، دخلنا هنا على هذا تغير هاي، تضغط عليها. تجي هنا، تجي تخلي اسمك، مثل انا حسن، هذا خلينا حسن. ايميل تخلي هنا، تختار إيميل. تضغط عليه، مثل تخلي ايميل جديد انت. هنا اذا ما صار وياك هذا، بس العفو، ما اشتغل وياكم هذا، اختاروا هذا. اذا ما اشتغل اختاروا هذا، بكل سهولة راح يشتغل وياكم. مثل انا شو اختار؟ راح اختار هذا. تعطيه، شوف هذا يا انت ايش تسوي؟ تدخل على كلمة نسخ، كلمة نسخ هاي تضغط عليها، كلمة نسخ. شنو البريد النسخ؟ هاي اعطينا نسخ بريد. شنو النسخ؟ هسه تجي على هاي تاخذ علامة تيوب جديدة، تضغط عليها، هاي على الزائد تضغط عليها. تجي هنا، تكتب هنا، تكتب فيس بوك، تكتب بالبحث فيسبوك، تكتب شنو؟ فيسبوك. تعطيه اذهب بحث، راح يدخلك على الفوق. انت هنا شو تسوي؟ تدخل هنا على ذن ثلاث، تجي طلب موقع كمبيوتر، طلب موقع الكمبيوتر هنا، هاي تضغط عليها، راح يطلع لك هيجي، تقول له فيسبوك تسجيل الدخول والاشتراك على أول وحدة أو بس. دخلت هنا، راح هنا تجي تسوي، تجي شباب، ثواني ثواني، تجي هنا تضغط على هل نسيت الحساب، هل نسيت الحساب، هاي الكلمة، هل نسيت الحساب أو هل نسيت كلمة السر، نضغط عليها. ضغطنا عليها، ترجمها انت بكيفك. راح هنا شو يقول لك؟ هنا تدخل الرابط اللي نسخناه، الرابط اللي نسخناه، تضغط هنا، تعطيه الاسم، هذا الرابط. تجي تسوي تضغط على هاي فتح ديسمبر، ديسمبر ما نضغط عليها، راح هنا تضغط على هاي، على كلمة استمرار. هنا يقول لك راح يعطيك رمز، الرجاء تحقق رسالة تحتوي على رمز في مجيء رسالة بريد إلكتروني تكون هنا يعطيك، راح يعطاك رمز. انت تجي وين؟ تجي على هاي، ترجع وين؟ ترجع على الموقع هذا، تطلع على كلمة تحديث. تحديث، تطي على هاي فيسبوك هاي، نضغط عليها. هاي شباب، هذا مثل ما تشوفون اجانا الرمز. نضغط عليه، نطينا، نرجع. وين نرجع؟ على الفيسبوك. نحط الرمز هنا، نحط الرمز، تعطيه استمرار. هنا خلينا نشوف، نعطي ترجمة ونشوف. يقول لك تتكون رمز مرور، اختر كلمة مرور جديدة، يعني كلمة سر شنو؟ جديدة. وانا راح اخليها كلمة السر. تنطي استمرار. هسه طينا استمرار. هنا شو تقول لك؟ تحميل نفسك. شباب، هذا الرابط ما اشتغل وياي. انت عندك هواي روابط، واختار اختار روابط وراح يشتغل وياك، وراح تشتغل وياك. هسه لحد الان انتهى الشرح، بس شباب اريد اقول لكم شغلة، اتمنى منكم ان تشتركون بالقناة، يعني راح اسوي giveaway، يعني قريات، وانزل تهكير كلاش. اريدكم يعني تصوتون، يا اما انزل كلاش تهكير، عفوا، بليارد او تهكير دريم ليج سوكر. شباب، اريدهم تصوتون ياهل انزلها. وهسه او شباب لا تنسون وال like، راح نزكم هواية طرق واسوي مسابقات على حصول على حسابات وعلى حصول على حسابات امريكي وكلاش اوف كلانس. نعم، بس لا تنسوا الاشتراك وال like. bye.